صار لي هواي ما متغديه وياك. يا يمه يا يمه، صار لي شقد ما متغديه وياك. شوفي، صار لي ما متغديه وياك. عندي سمك بس لقيت الطحين صاير بيدود. طحين عندي بس صاير بيدود. حرامات سمكات عندك تسويهم. الحين مو هواي هيك عندي هالقد. خلي جميل بكيت الله يجيب لنا الوجبة. بالعافية، الله يعافيك يا عوني. مرق فاصوليا هاي. مرق فاصوليا. رنده مو تطلعين رنده، الموبايل على غرفتي اشترى. تردين تمن ومرق اصب ليك؟ اصب ليك تمن ومرق فاصوليا؟ لا لا تطلعين. الله يعافيك من قلبي. بنات، خط مال الاعلانات مفتوح لو مغلق؟ 07801619548. من لاقي تليفون اعطيه 500. علاوي ما شايف تليفوني؟ خط مال الاعلانات يوميا يضيع الخط. شو يقول ابني؟ ايش عليكم بيها؟ اشتاكل بالعافية، الله يعافيكم. ميز شلون ببيش؟ حسب لي ب25، راده ب30، ب35، راده حسب لي ب25، راده ب35، حسب لي ب25. قلت له ما عندي، وهواي اشتريت من عندك انا غراض، والجرارات هم 25. عبد تلعب روحي صاير ساعة بالبيت، شو تسوي انت تنوعيني؟ يعني انا ما شايفه وحده تلعب روحها، تلعب روحش مني، شلون شو تسوي ضاله يمي؟ مجبورة خيتي تنوعيني وتلعب روحك؟ ما مجبورة. شكرا يا عمري، شكرا على الدعم. بيت ابو جنة وين صفة؟ موجود قلبي، موجود، بس الله يخلصنا من هذول اللي بيهم الحاقدين، اللي بيهم شار. بيت ابو جنة اللي اشترى لي اياه صعدوا على ال wire مال الكهرباء، باقوه. اشتريت ال wire استوني ب60,000 wire طاوية مال الكهرباء، طفروا على الممار، شلعوا الكاميرا بالممار وصعدوا على السطيح، قطعوا اللفة مال ال wire مال البيت، ورحت اشتريت ال wire ب60,000. حسبي الله ونعم الوكيل ان شاء الله. اي والله حسبي الله ونعم الوكيل. شكرا على الدعم قلبي. يلا قلبي راح اسده، bye bye، العصر افتح لكم.